سلام سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله كامل راكم بخير وصحتكم على خير. ان شاء الله يلقاكم الفيديو هذا كامل كامل وانتم في احسن الاحوال يا رب. اول حاجة صلوا وسلموا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. ثاني حاجة نرحب كامل الاعضاء الجدد ونقول لكم مرحبا بكم، نورتوني القناة قناتكم والدار داركم وانا ضيفه عندكم. واذا عجبك الفيديو حبيبتي ما تنسايش تخبطي لي ديك ال j'aime وتخلي لي التعليق المحفز والحلو كيما انت بعد. واذا ما كيشي مشتركة اشتركي وفعلي الجرس باش يلحقك كامل كامل جديد وما تراطي حتى حاجة. قبل ما نبدا الفيديو بغيت نقول لكم كثروا لي التعليقات وديروا لي هذيك ال j'aime. شوفوا البنات راهي حمله كبيرة ضدي على ال signal يا البنات. شوفوا محسوب كامل فيديوهاتي ما راهمش يطلعوا. كثروا لي البنات القلوبه الادعية باش هكذا يا حبيباتي ما نخسروش القناة تاعنا. المهم شوفوا اول حاجة بديت الفيديو تاعي بالفطور، كنت درت هذا ال confiture تاع الكرطوس يا البنات. دوكا ان شاء الله يا حبيباتي غير يرخص شوية الكرطوس، يعني رانا في الوقت تاعو راهو غالي شوية، وندير معاكم الوصفة بالتفصيل. شوفوا يا حبيباتي يحكم معاك عام بلا فرشيدر، يعني اللي ما عندهاش الفرشيدر تقدر تخبيه عادي وما يصرالو والو. المهم انا اليوم فطرت بالخبز، واش نقول لكم يا حبيباتي، فتحت هذاك الخبز كيما تاع بكري وقعدت ليا ليك ليا ليك. وشوفوا الحليب راني ما كثرتش parce que سخانه ما نحبش ناكل الحليب، والله نفطر بالحليب يا حبيباتي، نحب كيما نقولوا هكذا برك حاجة خفيفة برك. هيا ومن بعد يا حبيباتي قلت واش ندير parce que النهار هذا كان تاع الجمعة، قلت ولا غير ندير شوفوا ندير فيها مسكوتشو نتقهويو بها العشوه. حطيت بيضة، حطيت الفنجان كيما راكم تشوفوا تاع السكر، ضربتهم بيا يا البنات، ومن بعد ضفت لهم فنجان تاع الزيت، يعني العبر نكيلو به نكملوا به. المهم بيضة واحدة وضفت لها علبة تاع la yaourt هذاك يا البنات، دانيال ولا دانيال ولا من الله ما على بالي. المهم كيما راكم تشوفوا فيها هو تاع شوكولا برك هكذا، وخلطته بيا فيها. ومن بعد نضيف الفرينة وضفت paquet ونصف تاع خميره كيميائية، هذا مكان. المهم شوفوا لا سمعتوا الحس ولا الله غالب الماستو يا حبيبتي، ولازم ندير لكم المونتاج ما فيهاش كيفاش. l'essentiel خلطت المكونات bien surtout هذيك العلبة تاع la yaourt خلطتها مليح حتى ذابت لي يا البنات. انا واش ما درتش انا ما درتش الحليب لاني عوضته بهذيك العلبة تاع la yaourt، وبقيت نخلط مليح. اذا مهتمين يعني زعما بالوصفه هكذا 100% تحبوها قولوا لي برك نحطها لكم في القناة الاخرى يومياتي في الصيف، parce que فماني نحط لكم الوصفات وهنا الروتين. شوفوا البنات كانت واحد الاخت في التعليقات قالت لي ديري لنا مشاريع ولا ديري لنا كيفاش ندخلوا دراهم وكامل، ما خلينا من الحكاية تاع الناس وكامل، راه يعني الفيسبوك راهو معمر بها. والله غير عندك الحق حبيبتي parce que تخمي بعقلك. شوفوا انا شوفوا كان مشروعي اللي بديته، انا بديت في الحلويات ومن بعد حبست، فهمتوا البنات. من بعد كي لقيت يعني الله يبارك، انا كنت يعني النهار الاول فتحت قناة خاصة بالوصفات وكامل les gâteaux وكامل، نحط لكم يعني كامل كامل الوصفات بمصداقيه. حاولت يا البنات شوفوا عام كامل ما فعلتهاش، شو عام وانا نطلع نهبط والو، ما كانتش نسبه المشاهدة تاعي مليحة. واش نقول لكم، كنت ن partager يعني الله يبارك في les groupes، وكنت نحاول يعني الله يبارك كنت نحاول، mais ما وفقنيش ربي سبحانه وتعالى. من بعد يعني اكتشفت باللي اكثر حوايج يطلعوا هما الروتينات، هذه اللي بغيت نقولها لكم. من بعد رديت يعني قناتي للروتينات. شوفوا البنات نقول لكم حاجة، اهم حاجة يعني انا كي عرفت باللي القنوات هذو تاع اليوتيوب فيهم دراهم، بطلت الخدمة تاع les gâteaux كامل، رجعت يعني التعب. شوفوا التعب اللي في الكاطو يعلم به ربي سبحانه وتعالى. هيا وليت قلت علاش نعود نفتح هكذا قنوات في الروتينات وراني نسترزق وخير من ما كانش كامل كامل. شوفوا البنات اول حاجة كيفاش ديري، تفتحي ايميل عادي هذا اللي راكي تعلقي به سيدتي، هو تقدري نفسه تفتحي به القناة. المهم انت واش تشفي عليه، تشفي على الرقم تاعك اللي فاتحة به، وتشفي على ال mot de passe، اكتبيه يا حبيبتي، اكتبي الايميل تاعك، الاسم تاع الايميل، وكتبي كما نقول ال mot de passe اللي راكي مدايراتو، وتكتبي الرقم تاعك باش تقعدي شافيه عليه هكذا. en cas كون يروح لك التليفون ولا يتكسر لك هاكي تلقاي القناة تاعك عادي. شوفي وتحطي يعني الروتينات تاعك تحطيهم يوميا في نفس الوقت. par exemple انا كل يوم نحط على 11، تقعدوا ماشيين بهذيك الاحداثيات تاع اليوتيوب، لازم تبقاو ماشيين بها باش اليوتيوب يقترح القنوات تاعكم. اهم حاجة اللي نقولها ونعاودها هي الصبر. ما يهمكش فلان طلع وانت ما طلعتيش، ما يهمكش فلان كما نقولوا عنده مشاهده وانت ما عندكش. اهم حاجة لازم تصبري وتحاولي على قد المستطاع، وكل يوم تنشري. شتي ليش عندك 100 مشاهده ارضي بها، ومهم كل يوم انت حطي. اليوتيوب راح وحده يقترح القناة تاعك، تولي تخرج لهم في البحث في اليوتيوب ولاو يتفرجوك. فهمتي عليا حبيبتي؟ انت حاولي على قد ما تقدري، وديما نقول لك ما تعاندوش ولا ما تقارنوش رواحكم. كاين بزاف تقول لك voilà المشاهدات تاع هذيك تطلع انا ما تطلعش. كل واحد واش عطاه ربي. دوكا انت الا كان قعدتي تعسي في الناس ما راحش تطلعي مرة وما راكش حتنجحي. هذه هي اهم حاجة. اذا انت واش تروحي ديري، خمي في نفسك بك، حطي في راسك باللي انا راح ننجح، انا راح نحاول على قد ما نقدر وراح ننجح. هذه هي اللي تحطيها في راسك، انا راح نخدم على روحي. المهم تقعدي تحطي ديما حتى تلحقي 4000 ساعة و1000 1000 متابع. هنا كي تفعليها سيدتي، تحلي حساب ادسنس هذاك وتربطيه بالقناة تاعك باش هكذا يرجعوا يدخلوا لك الارباح. بغيتي تقعدي تخدمي في قناتك اقعدي يا حبيبتي، وهام الارباح تاعك يدخلوا لك في الوسمو في الحساب تاعك هكذا. من بعد ديري compte bancaire وتولي تسلكي عادي جدا. بصح اللي نعطيها لك كنصيحه اخويه، لانه انا يعني ننصحك يا حبيبتي ديري في حسابك بلي ما راحش تخلصي مليح، لانه الخلصة راح تكون هذيك الناس اللي عندها مشاهده كبيرة في الفيديو، عندها 20000 مشاهده، 15000 مشاهده، 12000 مشاهده، هذوك يخلصوا يعني في كامل فيديوهاتهم تلقاهم يخلصوا. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، اللي عطاهم ان شاء الله يعطينا. بس انا كنصيحه نقول لك يا حبيبتي تفعليها منا، بيعيها منا وترزقي خير وخير. كانت واحد الاخت خصتني قالت لي علاش الناس الاخرين يشريوا اليوتيوب؟ والله صدقيني مانيش عارفه، كاين ناس تعاود تشريهم، يعني انا على حسب واش سمعت يديروا فيهم محتوى اجنبي، المحتوى الاجنبي هذا ويدخلوا فيهم الملاير. ايه كاينه وحده دخلت t'imagines والبنات 9 ملاير في نهار واحد بسبب المحتوى الأجنبي. والله صدقوني ما رانيش نزيد عليكم، ايه 9 ملاير في نهار واحد. وهذا كل المحتوى اللي يحطوه البنات تاع كيما شفتوا هكذا ينقيو الحب هكذا، ينحيو الحب من الوجوه، ولا يحطوا محتوى تاع قبر هكذا يهضروا، ما على باليش انا واش راهم يهضروا ولا وشني. l'essentiel تكون المشاهدات تاعهم طالعه يا البنات. يعني شوفوا الاجانب علاه يشريو القنوات المفعله باش ما يتعبوش فيهم directement. كي يشري قناة يحط فيها المحتوى الاجنبي تاعو. قلت لكم الوحدة دخلت 9 ملاير في نهار. ايه يا حبيباتي، يعني احنا مازلنا ما عرفناش هذا المحتوى الاجنبي كيفاش يخدموا. انا وحده من الناس اعوذ بالله من كلمة انا، لو كان يا حبيباتي نعرف كيفاش راهم يديروا المحتوى هذا الاجنبي ونقول لهم بسم الله على بركة الله وبديت. فهمتوا البنات؟ بصح انا مازالني مانيش عارفه، يعني كيفي كيفكم. وقالوا لي بزاف باللي المحتوى الاجنبي صعيبة خدمته، هذه اللي نقدر نقولها. يعني اني نبحث يا البنات، اني نبحث ونحاول على قد ما نقدر. اذا عرفت انا ماذا بيا، parce que نعرف وحده ما بغاتش تقول للامانة، كاين ناس يعني بخلاء هكذا ما يشتيوش الربح للناس، باغية تربح غا هي. قالت لي voilà والله، قالت لي في عام طلعت فيلا على troisième étage ودرت la piscine وشريت طوموبيل ودرت بزاف صوالح بسبه هذا المحتوى الاجنبي. mais ما بغاتش تقول لي كيف، قالت لي سر المهنة وما نقدرش نقول ومنا ومن هيت، ربي يسهل عليها. المهم انا البنات كما قلت لكم انتم ما تدخلوش كامل في هذه الخلوطه، l'essentiel انتم فعلوا وبيعون حتى يعني يجي نهار ونكتشفوا يعني هذا المحتوى الاجنبي ونوليو كامل ان شاء الله نخدموا فيه ونوليو كامل نخلصوا فيه. المهم كما راكم تشوفوا حبيباتي، انا عطيتكم الصراحة والمصداقيه. راكي قاعدة في دارك، عندك تليفون، عندك connexion، اخدمي يا اختي، اخدمي عادي جدا normal. حتى الصوت تاعك اذا بغيتي كما نقولوا الصوت تاعك ما يبانش ولا ما يعرفوكش الناس وكامل، شوفي بدلي كما نقولوا، كاين هذاك مغير الصوت في l'application اللي رانا نخدموا فيها. هذه اللي بقيت نقولها لكم يا حبيباتي، الخدمة ماهيش عيب، l'essentiel المحتوى يكون محترم. ما على باليش انا، حطي روتيناتك، حطي يومياتك، حاولي على قد المستطاع، normal ما تفشلوش. اهم حاجة ما تفشليش. par exemple حطيتي اليوم الفيديو ما جابلكش مشاهده، عادي جدا، زيدي غدوه حطي، ورايحه كل يوم حطي وعادي جدا. وديري في حسابك باللي نهار اللي تبيعي قناتك اول قناة راح تجيك شوية شغل صعيبة باش تعاودي تطلعي قناة وتعاودي تفعليها وتعاودي توصلي للجمهور وكامل. ما تخافيش كامل، صدقيني اقعدي برك مستمرة، راح وحدك يحبك الجمهور. واهم حاجة كي ديري محتوى تاعك كوني صادقة في جميع الوصفات تاعك ولا في جميع يعني مشاريعك ولا جميع حوايج تقدري تمديهم. شوفوا للأمانة يا حبيباتي، أول مرة خلصت في اليوتيوب، أول مرة يعني أول خلصة ليا كانت يا حبيباتي 17 مليون. والله يا البنات أنا ما نزيد عليها، 17 مليون أني شفيت لها كل يوم. اول قناة بعتها كانت normalement، شوفوا يا حبيباتي وكلحوني ما كنتش نعرف الاسعار وكامل، كانت فيها 60,000 مشترك. وفيها الله يبارك فيه 3000 ولا 300 فيديو، مش 3000، 300 فيديو يا البنات. وكانت الخلصة تاعي 17 مليون، بسم الله ما شاء الله. انا بالنسبة لي في هذاك الوقت كنت ما نعرفش 17 مليون، كانت بالنسبة لي صوارد كبار كبار. حسيت روحي شغل درت انجاز، حسيت روحي شغل درت دراهم. شوفوا هذيك 17 مليون هزيتها directement. شوفوا حبيت نبدل، واش درت يا حبيباتي؟ شريت التليفون هذاك اللي كان تكسر لي البنات، لا كان شفيتو عليه، هذاك هو اول واحد شريته في 2023، خلصته normalement 6 ملايين. ايه يا البنات، كان في هذيك الضربة وين خرج، فهمتوا؟ سامسونج normalement 36 ولا 35، والله ما شفيت. في هذيك الضربة كان اول ضربه يخرج البنات، كنت خلصته 6 ملايين. شوفوا الباقي اللي قعد لي البنات، قعدت لي 11 مليون، زدت عليها 2 ملايين وشريتها سلسلة يا البنات، بسم الله ما شاء الله. normalement فيها 9.5 غرام، يعني في هذيك الضربة في 2023. دوكا كي ديتها للصايغي ما عندهاش même pas اسمه يا البنات، عطاني فيها قريب 23، ماشي 23، استغفر الله يا ربي، 32 مليون. ايه يا البنات، هذه قال لي كي تروحي تشري ماشي كي تبيعي، parce que كي نبيع يا البنات حاي باينة باللي السومه راح تهبط. يعني هذه هي البنات اللي نقولها لكم، اخدموا وما توليوش اللور، ما توليوش اللور. ومن بعد البنات وليت انا رحت زعما كل يوم نطلع وكل يوم هكذا، وليت ما نحبش زعما قناتي نطلعها من العام لعام، كنت من العام لعام نبيع قناتي، يعني نطلعها بسم الله ما شاء الله المشاهدة تاعها تكون يعني على قد الحال، وتكون كيما نقولوا ثاني كي البنات les abonnés تاعها بزاف و les vidéos بزاف. هذه هي وليت انا شفتهم un K يبيعوها، un K يبيعوها، وليت انا قلت ثاني un K نولي نبيعو خلاص. Des fois شوفوا نبيعوهم 1200، des fois نبيعوهم مليون ونص، des fois نبيعوهم حتى شوفوا البنات اللي عدت المشاهدة طالعه وعاد ثاني فيديوهات بزاف، ديروا في حسابكم نقدروا نجيبوا فيهم 3.5 4.5 كي والو يا البنات، نقدروا نجيبوها. وليت البنات ندير كيما البنات عادي، كيما الناس راهي تخدم un K، باش تندير فيها 20 فيديو، 25 فيديو، 30، 40، ونبيعها ساعات ولا غير 1200، ساعات 1500، ساعات 3.5، ساعات كي تعود مليحة المشاهدة فيها 4 ملايين ونص. هانا ما تلقاو عندي غير الصراحة، وما تلقاو عندي غير قد قد، ما نزيد ما نكذب ما والو. وكاين بزاف راهم يشريو اليوتيوب، القنوات تاع اليوتيوب، حوسوا برك. ام كاينين ثاني لهنا قنوات spécial مكتوبين بيع وشراء القنوات اليوتيوب، قادرة تشري اصلا انت قناة وتعاودي تخدمي فيها ومن بعد تطلعيها وعادي جدا. هذه اللي نقولها لكم يا حبيباتي، كش ما حابين تفهموا والله قولوا لي في التعليقات. انا والله ربي شاهد عليا غير مديت لكم كلش بمصداقيه وربي شاهد عليا. وان شاء الله يا حبيباتي كل مرة نحاول على قد ما نقدر نشرح لكم يعني الخدمات اللي تقدروا ديروهم في الدار. يعني انا نقول لكم والله اللي ما فتحتش يوتيوب غير نادمة، ندمت عمرها. اخدمي واسترزقي وعلى ربي سبحانه وتعالى، ما تفشليش برك. المهم شوفوا اليوم، شوفوا درت هذيك المسكوتشو، كانت نهار الجمعة البنات، درت هذيك المسكوتشو وجدتها، حطيتها في ال congélateur تبرد، parce que به العشوه نستقهوى بها، حطيتها غير تحكم روحها. ومن بعد باش يا البنات كيما نقولوا نحيها ما نطولش فيها. من جهة قطعت البطاطا والجريوات، وعندي طرفها تاع الدجاج، طرفها تاع الدجاج راح نزيدهم للماصو parce que عندي الماصو، وعندي لهنا شوية ريه يا البنات، وطرف برك شوية تاع الكبده قلت نقليها يا البنات تاع العيد هذه يا البنات، قلت نقليها وكامل. المهم قطعتهم كيما راكم تشوفوا لهنا. شوفوا دوك يعني للامانة رانا في السخانه وكامل، الانسان ما راهش ياكل كامل كامل، juste هكذا حاجة خفيفة، حاجة كيما نقولوا 5 5 توجد، فهمتوا؟ بالنسبة للمراقي والله محسوب كامل ما راناش نديروا فيهم، فهمتوا؟ انا واحدة من الناس اعوذ بالله من كلمة انا، كون نصيب يعني ندير هكذا بطيخ، ندير فقوس، دلاع هكذا، ولا شوية تاع واسمو البنات، زيتون cassé وكامل، كون نصيب ما ندخلش للكوزينه والله غير السخانه تقتل، خاصة ليا خبزه. انا عدت نخبز على 8 تاع الليل، نخرجها للحوش ونخبزها. المهم شوفوا لهنا واش درت شوية تاع الملح كما راكم تشوفوا حشا عينيكم في هذيك الكبده والريه، ولهنا في الدجاج درت شوية تاع توابل تاع الدجاج، شوية فلفل حمار حار، شوية ملح، وهذا ما كان. ولهيتها ثاني في الكبده والريه درت شوية فلفل حمار حار، هذا ما كان. خلطتهم بيا وخليتهم كما راكم تشوفوا. راح نقلي البطاطا ونقلي الجريوات. شوفوا انا ديما احنا في دارنا ديما الماصور لازم نوكلوه، لازم ما كاش كيفاش. يقول لك الاب تاعي كيفاش، سبحان الله، ماصو عبد كيفي كيفو، وجا يخدم ويشقى وما نوكلوش، ما كاش منها. Parce que كاين بزاف يعني يجيبوا الماصو يقول لك والله ما نوكلو، دبر راسو، parce que دراهمو راهو يديهم وكامل، الله يعينو. كيما نقولوا الماكلة تاعو دبر راسو فيها. حنا هذه العفسة ما عندناش كامل كامل، حنا في دارنا لازم الماصو ياكلوا. والله يا البنات شوفوا. ومحسوب مني حليت عينيا ومن اللي عرفت صلاحي. والام تاعي مسكينه والله شوفوا اي حاجة ما على باليش، انا جبنا الماصو للدار لازم نوكلوه، جبنا ما على باليش انسان برا يخدم لنا كاش حاجة نوكلوه. مثلا شوفوا نشوى واحدة الوقت هكذا كانوا البنات يخدموا في الطريق هكذا تبل دارنا، والله كانت الام تاعي تخرج لهم، يعني يا تقول لك لا لا مش كما نقولوا هكذا حرام علينا وكامل وبالجمعه وما عندهمش وين ياكلوا. نشفى خطره خرجت لهم ولاو اكل اللي يسكنوا تبالنا خرجوا لهم كامل الماكلة كي شافونا خرجنا لهم. ان شاء الله ربي يتقبل منا، وهذا ما كان حنا ديما ننواوها صدقه. هنا شوفوا الخبز البنات ما خبزتش، شوية تاع الفريت شوية تاع السلاطه والكازوز، والحمد لله ربي يدومها علينا وعليكم نعمه وما يحرمهاش من الزوال. l'essentiel واهم حاجة ديروا النية يا البنات، اني قلت لكم لازم كي تخدموا يكون عندك الصبر، هذا ما كان، وحاولي على قد ما تقدري الانسان ما يفشلش. لحقنا لهنا شوفوا حبيباتي نهاية الفيديو، ما بقى لي غير نقول لكم شهيتكم كامل كامل في الجنة، ربي يدومها عليا وعليكم نعمه وما يحرمهاش من الزوال. وهنا درت البلاطو تاعي spécial الماصو راح نخرجوا له ياكل ان شاء الله بالصحة ولهنا، وناكلوا ثاني احنا بالصحة ولهنا. وانا لحقنا نهاية الفيديو، ما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، والى الملتقى ان شاء الله في فيديوهات قادمة.